الو السلام عليكم استاذ ياسين، انا راه تنقرا في فرنسا وراه ما كيخليوناش نصليو، دابا انا كندوز stage، واش ممكن نجمع الظهر والعصر والمغرب والعشاء ترجع لل chambre؟ وتا ال chambre الا كان معايا ال colocataire يقدر يشريها ليا مع ال responsable ديال ال dortoir، كنمشي كنصلي في الحمام. واش ممكن نصلي في الحمام؟ واش ممكن نجمعها في الحمام؟ وما كنت كاع على هاد الصلاة المكعوره كاع اللي ولا شحال من واحد كتدخل في طول وعاد كتقول علاش كتصلي ولدي تا اصلا، اش بغيتي بها؟ هذا تحمض لك على النهار، كيقول لك لا وسميتو والصلاة وكذا. كنقول لي علاش بغيتي بها اصلا؟ اللي غتجمعها حتى الليل وتصليها في الطواليت، اش بغيتي بها انت؟ sérieusement اش بغيتي بها؟ تضيع لك الوقت نفترضوا انهم راه كيدوز داكشي ال ménage عندهم نقي. كيقول لك لا راه الصلاة ضروريه. كتقول لي علاش ضروريه؟ كتولي كتلقى راسك خصك تعاود مع السيد من صفر، بل من ناقص جوج ولا ناقص ثلاثة، باش يلاه تيبدا في واحد الوقت متاخر، احسن من انه ما يطرحش السؤال اصلا. لكن يلاه تيبدا في واحد الوقت متاخر، تيبدا يطرح على راسو داك السؤال ديال شكون انا، وعلى حسب شكون انا كيفاش ممكن انني نتحرك.